صباح الخير عقبة، أهلا بك. صباح الخير لك جهيدة ولكل المشاهدين الكرام. طبعا بروكسل لا تزال تتصدر واجهات الصحف الجزائرية والعربية والدولية نعم، أيضا. بروكسل ربما كذلك بعض الأخبار الوطنية على غرار عرض الحصيلة المالية نعم، لمحافظ لإكساسي بنك محافظ الجزائر. وتداعياتها مع البرلمانيين ربما، وبعض الأسئلة ما زالت تتصدر العناوين. تفضل عقبة. شكرا لك جهيدة. أهلا بكم مشاهدينا إلى فقرة بين السطور عبر برنامج الشروق مورنينج ويكاند، نستهلها كالعادة من صحيفة الشروق اليومي وبعناوين الواجهة، ونقرأ فيها: العدالة تستدعي حنون في قضية العبيدي، وكذلك اطمئن لن نقلص تأشيرة شنغن للجزائر في تداعيات ربما الاعتداءات الإرهابية الأخيرة على بروكسل، وتخوف الجزائريين من إلغاء الرحلات ربما أو من تقليص الكوطة الجزائريين من تأشيرة فضاء شنغن. نبدأ بمحامي العبيدي، قال للشروق: استقبلنا خبر استدعاء حنون بارتياح كبير، بينما تغيبت زعيمة حزب العمال مستعملة ورقة الحصانة، تقول الصحيفة. أما القيادي في حزب العمال رمضان تعزيبت فقال إن لويزا حنون تسلمت الاستدعاء واستجابت قانونا، ربما في إشارة لإرسال محاميها ليمثلها. محامي وزيرة الثقافة السابقة عدنان بوشايب عبر عن ارتياحه وموكلته بعد تلقيهم خبر استدعاء لويزا حنون كشاهد في قضية القذف والتشهير، وأن استدعاءها برأيه هو مؤشر إيجابي على أن القضية في مسارها الصحيح. نبقى دائما في صحيفة الشروق اليومية. السفير الفرنسي برنار إيمي يطمئن الجزائريين بعدم تأثر منحهم تأشيرة شنغن بأحداث بروكسل، حيث صرح للصحيفة أن كافة الراغبين في التحصل على التأشيرة سيتم استقبالهم في أحسن الظروف، وستمنح لهم تأشيرة شنغن وفق المواعيد السابقة. كذلك قال أن الاتحاد الأوروبي لن يجمد عملية منح التأشيرات للجزائريين ولن يؤجل مواعيد شنغن تحت أي ظرف، مطمئنا بأنه لم يتم برمجة أي إجراءات تحفظية في هذا الإطار، في حين كشف عن تنسيق أمني محكم مع السلطات الجزائرية لمواجهة التوترات الأمنية بالمنطقة، وكذا لتفادي الاعتداءات الإرهابية. إلى صحيفة الخبر ونقرأ في عنوان بارز: شكيب خليل يخيم على مؤتمر المعارضة. قيادات الأحزاب المنتمية لهيئة التشاور والمتابعة تقول الصحيفة استبقت مؤتمرها المرتقب انعقاده في 30 من شهر مارس الجاري بهجوم حاد على السلطة، وتتهمها بتبييض شكيب خليل ومنحه براءة كاملة. أما عن قائمة المدعوين فيتقدمهم رؤساء حكومات سابقون، ومن بين الحضور أبرزهم مولود حمروش وسيد أحمد غزالي وعلي بن فليس. تقول صحيفة الخبر: هيئة التشاور والمتابعة حددت قائمة ب160 شخصية وطنية سيحضرون المؤتمر الثاني للمعارضة بتعاضدية عمال البناء بزرالدا في العاصمة، وتراهن الهيئة، تقول الصحيفة، على حضور مميز لاجتماعها بحثا عن مصداقية للقاء الذي يحاربه أمين عام الأفلان عمار سعداني ومعه أحزاب من الموالاة. وقد اختار نفس تاريخ المؤتمر موعدا لتجمع شعبي دعا إليه موالين للرئيس من تشكيلات سياسية ومنظمات وجمعيات قصد تقزيم المعارضة، تقول صحيفة الخبر. إرهابيو داعش يخططون لاعتداءات في العاصمة وقسنطينة. نقرأ في صحيفة الفجر في الواجهة في اعترافات مثيرة وخطيرة أدلى بها إرهابي تائب سلم نفسه مؤخرا للجيش. الصحيفة نقلت عن مصدر أمني عن اعترافات لأحد التائبين، قال إن تنظيم داعش كان ولا يزال يبحث عن موطئ قدم له بالجزائر، وأن التنظيم الإرهابي سعى إلى تكوين خلايا إرهابية تنشط في عدد من مناطق البلاد، مشيرا إلى أن قادة التنظيم الإرهابي قد خططوا لاستهداف مقام الشهيد بالجزائر العاصمة، لأنه نسخة مشابهة لبرج إيفل بالعاصمة الفرنسية باريس حسب الإرهابيين. وأفاد أنهم خططوا للسيطرة على قاعة الزينيت أو أحمد باي بمدينة قسنطينة، التي ستحتضن حفل اختتام تظاهرة قسنطينة عاصمة الثقافة العربية بالتزامن مع ذكرى يوم العلم المصادفة ل16 من شهر أفريل المقبل، وحجز كل مرتدي وضيوف القاعة كرهائن، كما خططوا لتفجير جسر الاستقلال صالح باي بقسنطينة. نقرأ في صحيفة الفجر. نبقى في الصحف الوطنية صادرة صبيحة هذا اليوم دائما، وفي عنوان آخر: مستشفى VIP ضخم بالشراكة مع الأمريكان قريبا في الجزائر. نقرأ في صحيفة
الحياة نقل عن حداد رئيس رؤساء المؤسسات والذي يدافع عن مستشفى VIP سيتعزز به القطاع الصحي في الجزائر وسينجز بالشراكة مع مستشفى في مدينة أو في ولاية بوسطن الأمريكية، بينما ستشرف على تسييره طواقم طبية جزائرية أمريكية. الصحيفة كشفت أيضا أن الجامعة الخاصة التي يعتزم مجمع حداد إنجازها ستكون بمنطقة الدار البيضاء غير بعيد عن مطار الجزائر الدولي، وستنجز بالشراكة مع الجامعة الفرنسية شوسي. 80% من المعاملات سوق العقار خارج الإطار الرسمي، نقرأ في صحيفة لسواغ دلجيغي الناطقة الوطنية الناطقة بالفرنسية. الصحيفة نقلت عن رئيس الفيدرالية الوطنية للوكالات العقارية قوله إن سوق العقار في الجزائر سوق غير متحكم فيه، مشيرا إلى أن 80% من التعاملات العقارية في الجزائر تتم خارج الإطار القانوني رغم كل الجهود المبذولة من طرف الفيدرالية ووزارة السكن لتنظيم القطاع، وكذلك أن العقار يستخدم في تبييض الأموال، ولكنه اتهم في السياق نفسه الإدارة بنقص الإرادة السياسية لتنظيم سوق العقار في الجزائر، وهذا حسبه مشيرا إلى أن قانون مكافحة تبييض الأموال ومحاربة موارد الإرهاب ستقود إلى إفلاس جميع الوكالات العقارية. تفجيرات بروكسل تورط فئة من المغاربة في الإرهاب لكنها تقوض حياة الملايين منهم في الاتحاد الأوروبي، عنوان بارز في صحيفة القدس العربي في صحفنا الدولية لهذه الصبيحة، حيث يقول كاتب المقال أن مغاربة أوروبا يعيشون سواء المتجنسون بجنسيات مختلف دول الاتحاد الأوروبي أو المقيمون منهم يعيشون مفارقة كبيرة، فهم ضحايا هذا الإرهاب على مستويين تشير إليهم أصابع الاتهام بالمسؤولية في الإرهاب، وفي الوقت ذاته يسقطون قتلى للعمليات الإرهابية والاعتداءات التي هزت بروكسل يوم الثلاثاء من الأسبوع الجاري، أو الاعتداءات التي هزت بروكسل يوم الثلاثاء من الأسبوع الجاري تأتي لتؤكد هذا التناقض الصارخ، فقد كشفت التحريات تورط مغاربة مباشرة أو عبر الدعم اللوجستي في هذه التفجيرات. نشطاء الجالية المغربية بثوا مجهودات أو قاموا بمجهودات كبيرة لتحسين هذه الصورة التي بدأت تترسخ عن المهاجر المغربي الذي حيث يتزعم المغاربة شبكات التواصل الاجتماعي في بلجيكا وفرنسا لنفي تهم التطرف عنهم والإعراب كذلك عن مشاعر التنديد التي تخالجهم بسبب تعريض مجموعة صغيرة متطرفة حياة ملايين المغاربة لخطر التهميش، وهذا يحدث حسب كاتب المقال في وقت ترتفع فيه مستويات العنصرية وتظهر هيئات سياسية تتبنى خطابات طرد المهاجرين في دول مثل فرنسا وبلجيكا وهولندا. أكثر من 20 تريليون دولار في أوروبا فوق لغم الإرهاب وشنغن في خطر، عنوان صحيفة الشرق الأوسط، وفي مقال له أبعاد اقتصادية تقريبا يقول الكاتب عقب سقوط فوري للبورصات وخسائر أولية تجاوزت ملايين الدولارات، أثارت الهجمات الإرهابية الأخيرة على بروكسل تساؤلات حول مدى قدرة اقتصادات القارة الأوروبية على امتصاص هذه الصدمات والتكلفة التي تتكبدها الدول لحماية اقتصادها من تلك التهديدات. من ناحية أخرى يقول الكاتب أيضا أصبحت حركة التجارة البينية يعني بين دول أوروبا في خطر شديد في ظل الرقابة المشددة على الحدود بين دول أوروبا وبعضها البعض، الأمر الذي سيكلف الاقتصاد الأوروبي نحو 110 مليارات يورو. أما التأثيرات على المدى الطويل فهي أكثر خطورة، فيوجد ما يقارب من 400 مليون مواطن من بين القادرين على السفر والتجول بحرية في دول أوروبا، ولكن مع استمرار غلق الحدود قد تضطر دول منطقة شنغن للتفكير في إلغاء الاتفاقية كليا، والتي تعد أبرز إنجازات الاتحاد الأوروبي، وهي الآن في خطر أكثر من أي وقت مضى. إلى صحيفة لوموند الفرنسية نقرأ فيها عنوان ساركوزي مهدد بالعقوبة والتهمة استغلال النفوذ. التحقيقات في اتهامات الفساد التي يجريها القضاء الفرنسي مع الرئيس السابق نيكولا ساركوزي سوف تقوض أطماع ساركوزي في الترشح للرئاسة الفرنسية العام القادم، خصوصا أنه خسر الدعوى التي أقامها أمام محكمة النقد وحاولت التشكيك في مصداقية التسجيلات
وحاول أقول أي هو التشكيك في مصداقية التسجيلات الهاتفية السرية التي أعدتها أجهزة الأمن الفرنسية أثناء الحملة الانتخابية للرئاسة الفرنسية. لكن بعدما تقرر التنصت على المكالمات في إطار ملف آخر يتعلق بالحصول على تمويل لحملته الانتخابية في 2007 من الزعيم الليبي الراحل معمر القذافي، أعلن المدعي العام في باريس أنه بعد الاستماع إلى ساركوزي وجهت له تهمة تمويل حملته الانتخابية بصورة غير شرعية، إذ تخطى بصفته مرشحا السقف القانوني للنفقات الانتخابية.